تشريف رؤوف الملك جناب الشيخ محمد كامل سيف ترك المنكون مقابلة الحمد لله بعد ترك المنكون كي فأول نمبر عندي هذا الشيخ الحمد لله. بعد ذلك أرجو وألتمس من فضيلة الأستاذ ضيفنا المكرم الشيخ فضيلة الشيخ المقري جناب غالي محمد كامل ساب حفظه الله دامت حياتهم ودامت بركاتهم العلية فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا نمد كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك. وما كان عطاء ربك انظر كيف فضلنا وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها آخر. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا
الله، أحسنت وأجملت. بارك الله في صوتك. ما شاء الله ما شاء الله. ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. بسم في صوتك ما شاء الله. ما شاء الله. وما كان عطاء ربك محظورا. كلا نمد. ما شاء الله. بسم ما شاء الله. بارك الله فيكم وحياكم الله. بارك الله في صوتك. أحسنت. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. لا تجعل مع الله إلها فتقعد مذموما مخذولا. ما شاء الله. انظر
والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس والشمس وضحاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها ما شاء الله حياك الله بارك الله أحسن. والأرض وما طحاها ونفس وما قد